فكتبت هذه الأبيات التي أقول فيها: لو أنني أقحمت عقلي بين آلاف العقول، لو أنني أقحمت عقلي بين آلاف العقول، ما بين متئد الخطى واللاهث القلق العجول، ومصادق النفس الرضا وملازم الكتف الأكول، ومواكب الزهاد والعباد أحباب الرسول، وشرازم الحساد من أرباب عاهات الفضول، ونوابغ الرواد أهل الفن والطبع الخجول، وأراذل الأوغاد في ركب الخيانات الذيول. لو أنني أقحمت عقلي بين آلاف العقول، لأقف على سر الخوافي كي أرى ماذا تقول في مسرح العيش الخرافي باختلافات الفصول. صور من المتناقضات تهيم في درب مهول، صور من المتناقضات تهيم في درب مهول، أحلامها ضوء المرافي واختلاجات الوصول. والبعض في يأس مجاف مسرع نحو الذبول. لو أنني أقحمت عقلي بين هاتيك العقول، لقضيت عمري كل عمري في متاهات الذهول. إذا ما وقفت في بيت لأبي الطيب المتنبي يلازمني هذا البيت لفترة طويلة جدا: ألم يرى هذا الليل عينيك رؤيتي فتظهر فيه رقة ونحول. الكل يوم معانا وما قادرين نقول لك إنك في قلوبنا، وكم نشتاق لعينيك حنانك يا حالي. عشناك كالأماني وإنت قريب معانا، عشناك كالأماني وإنت قريب حدانا، وفيك سر الغرام، وهديناك أغاني تنبع من دمانا وترمز ليك دوام فيها الغالية زينة. معناها أنا ألفتها الكل يوم معنا بعد زينة. فيها الغالية زينة وفيها أمير علينا، ذلك كان في الأول أمير، وحرمنا الخصام ما بنخاصمك. فيها زهور جنينة كذلك، وفيها زهور جنينة وفي قلوبنا الحنينة الراجياك دوام، وكل ما نقول نصارحك يتجمد بياننا ويقول نشتاق لعينيك، كم نشتاق لعينيك. الحياة والفضيلة والوعي المبكر والعاطفة النبيلة وأمانيك عذارة تتجمع في ليلة فيها زغاريد وحنة، فيها بخور وشيلة، فيها الناس يغنوا بالزين والعديلة، وفيها الناس يباركوا الخطوة العديلة، وفيها الناس يباركوا الحب والحليلة، والحالم في ملكه زي راس القبيلة، كم نشتاق لعين. بفضل الخالق العظيم بينا جيتك بامتثال صاحب المتمم كيفي، إبراهيم ثبات عقلي ودركتي وسيفي، مطمورة غلاي مونة خريفي وصيفي، وسترة حالي في جاري ونساي وضيف، عجلك تر في الدنيا دايما يا أبو حجيل، كان درج المصندق فوق عوج فوق ميل، وقت الليل برد والصايح البانديل، بينت اليمين باهن بسوي شليل، صدرك ما رباع ايدك وترهب سدي، يوت لا غادي يا تيل ادبويا وجدي، الخلاني يا المسلات يقيف عن حدي، غير البنكنوت لا بفيد كلام لا بودي، كنينا ماري كتيسن بسلسل قيدو، وكنينا ما دخل وكرن بجف صيدو، وكنينا ما قلد بهما خدمت جليدو، وكننا ما كتل نايل قبيلة وحيد. آه يا حلو، فبقول فيها: آه يا حلو يا فرحة أيام الغلو، يا لون جديد في أوله، قبل الربيع طل الزهر وهداك منه قرنفل، وجات الطيوب أعواد تميس من طيبة أهدت صندل، واتجمعت كل الطبائع وقالوا ليك طبعك براك هاك أعزلك، وعزلت طبعا كان معاي مما وعيد بتخيله. كنت فاكر المستحيل
كنت قايل المستحيل لكن بديع الكون إذا ما أهدى مين اللي بيسأله؟ بس لودادك نسأله. احترت فيك واحتار معاي كل اللي بحسه وبيعدله في حسنك الكل يوم جديد. وريني كيف بتشكل ألوان من البهج الرفيع، نور سمانه وجمله، ألحان من النغم الوديع شاق المسامع بلبله تحنان، وطيبة ناس زمان شالوا السماحة وشيدوا، إنسان مضمر شايل بان غازل غماما هطلوا، وأنا في رجاك وأنا في رجاك هاك عمري هاك هاك روحي هاك هاك قلبي هاك بفيض حنانك بللوا. وكان شئت أو لو شئت يا سر الجمال بالمرة قصه وفلله، ما أنت ما أنت الجميل، ما أنت ما أنت الحلو.